وأحسن الذبح. اس حدیث کو مکمل کریں راوی اور حوالہ کے ساتھ. عن ابي على سداد بن عوف رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الله كتب الاحسان على كل شيء فاذا قتلتم فحسنوا القتلة واذا ذبحتم فحسنوا الذبحة وليحد احدكم صفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. آپ نے راوی کا نام لینے میں غلطی ہوئی ہے. صحیح. عن ابي على سداد بن عوف. سداد ابن حدیث نمبر 7 سنا. عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تنكح المرأة لأربع لمالها ولحسبها ولزمالها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك. رواه البخاري ومسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثنتان موجبتان. اکمل الحدیث. حدیث مکمل کریں. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سنتان موجبتان. قال رجل يا رسول الله ما الموجبتان؟ قال من مات يشرك بالله شيئا دخل النار ومن مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. رواه مسلم. حدیث نمبر 14 پر ہے. حدیث نمبر 14. عن البراء بن عازب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نہیں پھر سے. عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أربع لا يجوز في صحايا الأوراء البين أورها والمريضة البين مرجها والأرجاء البين ظلها والكبيرة التي لا تنقي. أخرج أبو داود والنسائي وابن ماجه. عن ابي سعيد الخدري وعن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما يصيب المسلم. آگے حدیث پڑھیں. ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا حزن ولا غم حتى الشوكة يصابها إلا كفر الله بها من خطاياه. أخرج أبو داود. اذا اكل احدكم فليأكل بيمينه. اس روایت کی تخریج کریں. کس نے نقل کیا ہے اس روایت کو؟ إذا أكل أحدكم. عن عبد الله بن عمر. صرف مخرج بتائیں. مخرج حدیث کی کتاب کا نام بتائیں جہاں یہ روایت. رواه مسلم. شکرا جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.